عيد ميلادها 23، والابن أيمن الجاد والمكافح. وها هي أمك اليوم تقول وداعا يا عزيزي، وكأننا معك ومع العزيزين الصغيرين ومع أمك وأفراد عائلتك نتمثل ما قاله بدر شاكر السياد في آخر عمره مودعا أحباءه: بابا بابا ينساب صوتك إلي من خلل النعاس وأنت ترقد في السرير. ويقول أيضا: يا حبيبي حورية وأيمن، أرى ابتدائي في انتهائي، وأنا حبة حنطة وصداك ماء. ارقد يا صديقنا في سلام، لأنك أنجبت الصوت والابتداء والماء، أنجبت حورية ويمنا، فنم قرير العين بلا خوف أو شقاء. عرفت سعيدا صديقي العزيز من زمان، عرفته بئرا يفيض ماؤها ليرتوي من قطراتها السارة العابرون والمقهورون والمنسيون والصغار. وها نحن اليوم في لحظة مسرحية أثيرة على عقلك وقلبك، نحمل كأس العمر بحثا عن قطرة سرور، ولكن هيهات لنا ذلك فقد رحل العزيز. عرفت سعيدا صديقي العزيز، عرفته قلبا وديعا وصوتا خفيفا يذيبان قهر العلاقات ومسوخاتها. وها نحن اليوم نرى بأعيننا النقص والقهر والتيه، ولكن هيهات لنا القدرة على استعادة الوداعة والخفة وقد رحل الجميل. عرفت سعيدا صديقي العزيز، عرفته إنسان قضية وليس إنسان عيش، إنسان إبداع وليس إنسان اتباع. وها نحن اليوم نشهد رحيله دون أن نوفر تكديسا أو تركة ثقيلة من المتاع، ولكن هيهات لنا أن نشم مرة أخرى رائحة الوديع. قيل لنا يا سعيدا في موكبك الأخير: لا تبكوا يا رجالا، لأن الرجال الحقيقيين لا يبكون، ولكننا ذرفنا الدمع الغزير بديلا بالرجولة الصلبة والجاحدة والناكرة للجميل. واخترنا قول أبي تمام عند موت أعز أصدقائي محمد بن حميد الطوسي: كذا فليجل الخطب وليفتح الأمر، فليس لعين لم يفض ماؤها عذر. قيل لنا يا سعيدا في موتك السريع والجليل: اصبروا يا رجالا وتجلدوا، لأن الصبر والجلد من صفات المفجوعين. لكننا بكينا وغضبنا بديلا للصبر وللعزاء، واخترنا قول أعرابي مفجوع في فقده الكبير: دعوت الصبر بعدك والأسى، أجاب الأسى ولم يجب الصبر. يا سعيدا يا ابن جيلي الحزين، يا صوت الأحياء القديمة والصامتة إلى حين، يا ملامح العمر الجريح، أقول لك: ما الذي تبقيه لنا الأيام حتى نصبر ونتجلد سوى الأنين الحزين واليتم الفريد؟ رحمة عميقة هي لك، وعزاء صعبا هو للعائلة وللأصدقاء، يا صديقي العزيز العابر في خفة وصمت. شكرا.